اليوم رح اعمل دجاج مقلي ورح استعمل درام ستيكس. تقريبا في عنا كيلو. ننقع الدجاج كباية من الحليب تصير حامضة، اتركن لمدة 5 دقايق. بهالطريقة صار عنا باتر ميلك. ضيف فوقهم ملعقة كبيرة من الروزماري المجفف، ملعقة كبيرة من الحر الأحمر، بهارات الدجاج وهيل مطحون، ملعقة صغيرة من الملح، بنهرس حصين من الثوم، وبنبرش ملعقة صغيرة من الزنجبيل. نضيف فوقهم بيضتين وبنخلطهم، وبنضيف فوقهم الدجاج، بنغطيهم وبنخليهم بالبراد لمدة 4 ساعات. نحضر الخلطة لنغط الدجاج: كباية ونص من الطحين، كباية من النشا، ملعقة كبيرة من الحر الأحمر، ملعقة صغيرة من بودرة الثوم، ملعقة كبيرة من الكزبرة، وملعقة كبيرة من البيكنج باودر، ملح، رشة فلفل أسود. نخلطهم سوا. الدجاج شلناه من البراد، رح خليه نص ساعة لتخف برودته. نغط الدجاج بالطحين، الخلطة اللي نقعنا الدجاج فيها بعد مرة بالطحين، تصير عنا بهالشكل. نكمل نفس الطريقة مع كل الدجاج اللي عنا، وقبل ما نغطن فينا نطلع الدجاج بهالطريقة لنتأكد انه رح يستوي بالقلي. على حرارة زيت متوسطة بنقلي الدجاج. بنجرب المقلى ما نحط اكتر من 3 قطع من الدجاج، وبنقلب الدجاج. مدة القلي تقريبا من 10 دقايق ل 12 دقيقة على نار متوسطة. وهيك الدجاج صاروا جاهزين، ومنكمل قلي الباقيين. وصار وقت ندوق. مثل ما عم نشوف كيف كريسبي من الجهتين، مثل ما عم نشوف كيف مستوية من جوا، وطعمتها كتير طيبة. نكهة البهارات اللي فيها كتير طيبة، عن جد بتعقل. لازم تجربوها. وصحتين.